مرحبا بكم في قناتكم بنت الهمة والشان، ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. خبرنا لنهار اليوم على ايمان صحراوي اللي حتستقبل ضياف مشلف بمناسبة عودتها وصلحها للمسيو زكي شفيق. طوموبيل راني برا بالجمعة، وانا تعرفون انا ما نحبش نخرج، بصح اليوم راني نسمع عندي ضياف عزاز جايين لعندي من الشلفه، donc راني نسنى كيما la gare اغا شوية كاين يلحقوا. لقيتوني هكا نتفكر، راني نشوف هكا نستنى نتفكر يامات la fac، parce que انا قريت في la fac centrale. حنين كيفاش طلعت عديدوش. donc انا نستنى، قلت باك نقصر معاكم شويه، تحكوا لي واش راكم دايرين فيها، بعثوا لي les messages، قولوا لي واش درتو بالجمعه، واش طيبتوا. انا طيبت، لا لا جايني ضياف، تحزمت على روحي ودخلت الكوزينه. شوفوا ما لذ وطاب. اليوم ماشي كيما كل يوم، اليوم ماشي كيما اليوم. المهم فهمتوا. شوفوا دوكاتك نوريكم الرشته اللي درتها. الله الله، نحي هذا باش ما نبانش بلي راني نكذب. شوفوا الله يبارك الرشته تاعي اللي ما طيبتهاش انا، bien sûr نتوما امنتو. Heureusement que t'existes chef مريم. لازم في حياتكم تكون عندكم صاحبتكم تعرف طيب، باش هكا كي تحصلوا كيما انا تحمروا وجهكم. Merci beaucoup.